الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، واجعل ما علمتنا حجة لنا، وزدنا علما وإيمانا وهدى وتوفيقا وسدادا يا رب العالمين. أحبابي في الله، دقائق يسيرة نتذاكر وإياكم ربنا سبحانه وتعالى لعله أن ينظر إلينا نظرة رحمة بهذه الكلمات اليسيرة فيرحمنا بها في الدنيا والآخرة، وأن يقال لنا في نهاية جلستنا هذه المباركة: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. إخواني في الله، مطلب عظيم من مطالب الشريعة نغفل عنه، أو أكثر الناس اليوم عنه غافلون، ونحن بحاجة إلى لفت الأنظار ولفت الناس إلى هذا المطلب العظيم الذي يقوم عليه دين الإنسان ويقوم عليه ثوابه وعقابه عند الله سبحانه وتعالى. هذا المطلب اليوم قليل من الناس من يذكر به الناس، قليل من الآباء من يفتح مثل هذا الموضوع مع أولاده، قليل من المعلمين من يفتح مثل هذا الموضوع مع طلابه، وهو مطلب عظيم أشارت إليه الشريعة وحث عليه النبي صلى الله عليه وسلم، بل إن امتحاننا في الدنيا على هذا العمل، وهو تحسين العمل، تحسين العمل الصالح. كلنا نصلي، كلنا نصوم، كلنا نقرأ القرآن، كلنا نذكر الله، كلنا نتصدق، لكن هل حسنا هذا العمل أو أننا نؤديه حتى انقلب إلى عادة بدلا من أن يكون عبادة؟ يقول الله جل وعلا: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. اختبار، أيكم أحسن عملا، نريد الأحسن عمل. اختبار قائم على الناس، على الفقير والغني والكبير والصغير والذكر والأنثى والعزيز والذليل، قائم اختبار على الناس كلهم لنختبركم أيكم أحسن عملا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل: والله إني لا أحبك. قال معاذ رضي الله عنه: وأنا والله أحبك يا رسول الله. قال: أوصيك أن لا تدع دبر كل صلاة أن تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن. هذه حسن يا أخوة مفروض تحت خطين نقرأها ثاني مرة حتى ننتبه. أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. لا تعينني أنني بس أصلي مع الناس هكذا. جاء في الشرع أن هناك أقوام يصلون ويأثمون ويؤزرون على صلاتهم، وجاء في الشرع أن هناك ناس يصلون وردهم النبي صلى الله عليه وسلم مرة ومرتين وثلاث: ارجع فصلي فإنك لم تصلي. لماذا؟ لأنه ما أحسن العمل. نعم أدى العمل، لكن ما أحسن العمل. وجاء رجل إلى عبد الله بن عباس رضي الله عنهما فقال: إني قرأت القرآن كله في ليلة. فرد عليه الفقيه رضي الله عنه قال: لأن أقرأ سورة البقرة في ليلة أحب إلي من هذرمتك. أجلس مع سورة البقرة أتدبرها، أفهم معانيها، ماذا يريد الله مني في هذه السورة، أحب إلي من أن أقرأ مثل هذرمتك. ولهذا جاء النهي عن قراءة القرآن هذا كهذ الشعر. ويرفع الإنسان يديه إلى الله جل وعلا ويدعو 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 ولا يستجيب الله له. لماذا؟ لأنه يدعو من قلب الله. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يستجيب من قلب الله. كل هذه النماذج التي ذكرناها يا إخوة، كل أصحابها الذين أدوا هذه الأعمال أدوا أعمال فقط، لكن ما أحسنوها. ونحن مطالبون أن نحسن العمل، مطالب أن أخرج من المسجد
بغير القلب الذي دخلت به. مطالب أن تكون صلاتي تأمرني بالخير وتحثني عليه وتنهاني عن الفحشاء والمنكر. ولهذا يا إخوة إذا جمع الله الأولين والآخرين يوم القيامة لا يكون ثوابنا إلا على أحسن ما قدمنا. قال جل وعلا: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. بأحسن ما كانوا يعملون. فنحن يا إخوة محتاجون إلى تحسين هذا العمل. نعم نصلي، لكن هل الصلاة هذه كما أرادها الله؟ نعم نذكر الله، بعض الناس يذكر الله كثيرا في اليوم، هذا الذكر لا يؤثر في حياته اليومية، لا مع زوجته، لا مع أولاده، لا مع أرحامه، لا مع جيرانه، ولم يدخل ذكر الله إلى قلبه، مع أنه يعظم علام الغيوب سبحانه وتعالى. ولهذا يقول الله جل وعلا: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا. يأتي السؤال: ما هو حسن العمل؟ أو كيف يحسن الإنسان عمله؟ جاء عن الفضيل بن عياض رضي الله عنه ورحمه في قوله تعالى: ليبلوكم أيكم أحسن عملا. قيل له: ما أحسن العمل؟ أو ما هو حسن العمل؟ قال: أن يكون خالصا صوابا. أن يكون هذا العمل، صلاة العشاء التي أديناها، خالصة وصواب. توتر الوتر قبل أن تنام، هذه الركعة ينبغي أن تكون خالصة وصواب. تذكر أذكار الله، أذكار الصباح والمساء، ينبغي أن تكون هذه الأذكار خالصة وصواب. تقرأ القرآن، ينبغي أن تكون هذه القراءة خالصة وصواب. قال: أن يكون خالصا صوابا، خالصا لله، لا ترائي في عملك أحدا من المخلوقين. والرياء يا أخوة أعظم ما بليت به الأمة منذ زمن النبي صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا. ولهذا خافه النبي صلى الله عليه وسلم، بل هو أخوف شيء خافه على أصحابه. قال: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر الرياء. يأتي الرجل يصلي فيحسن صلاته لما يرى من نظر الناس إليه، يراك فلان ويراك فلان، ثم يدب الرياء إلى قلبك. لا تصرف أي عمل من الأعمال لغير وجه الله جل وعلا. لا تخرج من جيبك أموال لترائي بها الناس. لا تذكر الله ليقال يذكر الله، ولا تعلم الناس الخير ليقال طالب علم، ولا تكثر من قراءة القرآن ليقال فلان عنده ختمات كثيرة. لا ينصرف قلبك أبدا إلى غير الله جل وعلا. ولهذا قال جل وعلا: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. كل عمل يصرف لغير الله يقول الله يوم القيامة: اذهب إلى هذا الذي أشركت معي فيه فليجازيك على هذا العمل. أن يكون العمل خالصا صوابا، خالصا لله، لا تصرف شيئا من الأعمال الصالحة قليلها ولا كثيرها لغير الله. وصوابا على ملة رسول الله أو على سنة رسول الله. فأن يكون العمل خالصا صوابا هذا الذي ينفعك يوم القيامة. ولهذا الثلاثة النفر الذين جاءوا إلى بيوت النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادته فكأنهم تقالوها، قالوا: هذا رسول الله مغفور له ما تقدم وما تأخر. فتشاوروا بينهم قالوا: لابد أن نزيد من هذا العمل. وش نسوي؟ قال الأول: أنا أقوم الليل ولا أنام. الرسول ما كان يسويه. قال الثاني: أنا لا أتزوج النساء حتى لا أنشغل، أتبتل إلى الله وأنقطع إلى الله، زوجة وورعان وسوق هذه ما أبغى، لا أتزوج النساء. والثالث قال: أنا لا آكل اللحم، أو قال: أصوم ولا أفطر. فلما ذهبوا أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بشأنهم فدعاهم. لما أتوا قال: أنتم الذين قلتم كذا وكذا. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: أما أنا فأنام، فأقوم وأنام، وأتزوج النساء، وأصوم وأفطر، فمن رغب عن سنتي فليس مني. مع أنهم في ظاهر الأمر عباد، هذا يبغى يقوم الليل إلى الصباح ما شاء الله عمل طيب، وهذا يصوم النهار أبد الآباد عمل طيب، لكنه ليس صوابا، ليس على ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأذكارك، قراءتك،
صلاتك، أعمالك، معاملتك، خلها تكون كلها على وفق ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، ولتكن أعمالك كلها خالصة لله صوابا على ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم أو على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا العمل إذا عملته على هذا النحو، هذا الذي تؤجر عليه عند الله سبحانه وتعالى. أسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم لأحسن الأعمال، وأن ينفعنا وإياكم بما نقول ونسمع، وأن يغفر لنا ذنوبنا وسالف آثامنا، إنه هو أرحم الراحمين وهو غفار الذنوب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.